Wish. Wish your happy happy holidays and many more years. Dear Hadi, I am writing you this letter to wish you happy holidays and many more returns. What you understand for this? شو فهمتي من هاي الشغلة؟ إنه فهمت إنه ما فهمت. أول شيء إحنا كتبنا Dear هادي إلى إلى جنى. إلى هادي. كتب رسالة، كتبت إلى هادي. إلى هادي، Dear هادي بدل Dear جنى، صح؟ بدل Dear هادي، Dear جنى، كتبنا Dear هادي. I am writing، أنا كتبت هذه الرسالة لكي أخبرك عن ال holidays، happy holidays and many more returns. فهمتي؟ شو فهمتي؟ ما تعمل إنه Dear هادي، إنه هادي بيكتب الرسالة لمين؟ لإله. لا. Dear هادي، مين اللي عم بيبعتها؟ هادي. لا، جنى. Dear جنى. Dear جنى. إيه، لمين عم تبعتها؟ يعني لهادي. جنى عم تبعت له رسالة لهادي. ايه. I am where writing writing you here has you this you this تلاي تا تاي. I am writing you this letter to wish you letter, happy letter. Holidays. I am where writing writing you has تاي تايلي تايلي مش his has لا this this تاي تي تاي تايل طلع فيها تايل لا letter to wish which you happened holidays holidays And and many many more return. many more return. عرفتي تقرأيها؟ طيب إذا أول شيء I am writing this letter to wish you happy holidays ماما حمزة ما بده يدرس؟ بكرة ماني فاضي يا حمزة. بكرة ما بتاخد عطلتك؟ وضح لي خطة العرف كمان. Oh, I am wish I. could. هيك هيدي. Oh, هيدي. عم بحكي عن هاي. Oh, I هاي ما بدك ما قلنا بدنا نكتب الرسالة. بعرف بس فهمت علي. لا نعسان، خلينا خلص بعد عندي فروض كتير. ها هيدي لا هيدي هيك اي هيدي هي O on T your I. How wish we could have been together here in Canada. شو On hey How how wish we could have been been being together together here here on Canada. Canada. The Thanks for thank the thank for the divan you sent sent me. It has the It fit. It fit. لحظة شوي. When said it fit my me Perfectly. Perfectly. Ever Everyone asked everyone asked where me I got it where from. I feel like I a feel like princess when I am I feel wearing it. Wearing it. هذا كتير. فهمتيه. بدك تكتبي هلا انت وحدة تبعتي لي اياها لإلي. dear اول شي جميلة. لا dear جميلة. لا. اكتبي لي انت لإلي شوي شوي، ما تستعجل. فيك تستعيني منهم بس مش كله، يعني فيك تستعيني بس لحديت هون لعند كندا. جميلة. كندا. أوه. كندا. هاي وين كندا؟ لهون. كندا. نعم. لا I am I am. جميل. لا هيدي I. كيف beautiful بتزبط مثلا؟ B U. ما بتزبط. لا ما بتزبط. شو تكتبي؟ ما بتزبط. لا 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 بربع. لا كيف ما بتزبط؟ ما قلنا هون I am writing تكفي هاي كلها لعند كندا. نعسانة نام. طيب يا احمد، تعال تعال. You. هي لي. طيب والله لا تاكل. تعال عم تصور. لو جدتي هي والله ما بتعرف، والله العظيم. تعال هلا. تقدر wish you happy holiday. Holiday. شو تكتبي له؟ أنا شو تكتبي له هون؟ آخر شي شو بتكتبي له؟ Thank you. كيف يعني؟ تحت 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 امضي. Your شو؟ مين؟ Your هادي. لا your هادي. Your Y. O. Your شو؟ انا بعرف اعرفها. Your هادي. هادي. حقتنا قلم من ورا ما حافظيته. ما فيها مص. هادي. دي. لحظة لحظة شوي. خلص. هذا هو السطرين. لا. أنا لوحدك بيها، لا أنت لحالك تكتبيه هون. بدي أكتب شرب لحالي. لحظة شوي. روق. أختي روق. هاي أكتب لك هاي أنا الأول. هون ولا هون؟ يلا. بكتب لك اسمك هون أول شيء. لا بكتب اسمي يا ساعات بالفرنسي يا بالعربي يا بالإنجليزي. أنت مع حاجة بسرعة. ماما شطب. ما عادش الاخلاق. انسى الانجليزي، انسى. لا ولا لا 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 لا. ماما خليه يحضر دروس حمزة. Yes, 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 yes. أوف، كل هذا كتب عليه. الله أكبر يا شاب. عربية القدس حرة عربية إسلامية. أنا فعل ماضي وفعل مضارع. okay. بس فيني أعمل شغلة، بس تسمح لي يعني بدي أقول لك شغلة. أنا قالت لي أنا ال miss هون حأعمل تيني قلم شوي، حأكتب اسمي وكل شيء وسطر وهيك. أنا ما بعرف وين حاطة المسطرة. كتبت اسمي، حأكتب هون مفردات، يمكن لا، شو أكتب هون؟ قواعد. فعل الماضي والمضارع وين وهيدي؟ ايه مزبوط. فعل الماضي دين. خلطشت لي. مضارع والماضي. 2009. لا، 2000. ايه، ماضي ومضارع. إيه، وين؟ لا. جبتولي منه؟ هات. صفحة 176. تي ما هيك. الفعل الماضي خط الفعل المضارع. هيدا اللي من هون هون لعندية الكهرباء هون، اسمع، من هون، لا من وين؟ من هون لهون فينا نستعين منه. بدنا هون نشوف أي الماضي، أي الماضي وأي المضارع. شفت كيف؟ تعال. حطي خمس معانا. تعال على خمسة، على خمسة. تفضل. ماضي مضارع. ماضي. القدس حرة عربي إسلامي إسلامي. بتحلين بعدين انت. علمنا تبتيني قلم لشوف. يعني الماضي، اسمع أنا ما شايفة شيء الصراحة. هون المضارع وصل ماضي، وصلت ماضي، مضارع ويأتي الربيع. ماضي ووزعت ماضي كمان زينت ماضي، كله ماضي يخرب بيتهم. لا وبعد بدي اكتب. بعرف. شو بعد بدي اذا كلهم هلقات شو بعمل يعني؟ يعني ما عرفت بدي اكتب؟ ما هي هاي الفقرة هلقات شو بعمل؟ خلصت. عمي ما هاتو، ها؟ كمان عندك امتحان عربي؟ خلصت ها؟ بعد في حمزة. انت كمان بكره بعد عندك. لا شو بعد عندك؟